والله ما تسووا، والله ما فيكم غرام تاع رجوله، وغادي تخلصوها غالية في الدنيا وفي الاخرة. كوكو القرش هذا اللي معروف في مواقع التواصل الاجتماعي، شاب جزائري قليل مسكين، وحدين بالوا له على القبر تاع الوالدة تاعه. اعز شيء في الدنيا هذه هي الوالده، الام. على بالكم باللي الانسان من يكون عنده انسان غالي عليه وعزيز عليه ويتوفى، يموت، تكون عنده امنية برك واحده، يعاود برك يتلاقى بهذاك الانسان، هذاك الشخص هذاك، لا بغى يقعد معاه دقيقه. كيفاش نتوما عندكم الجرأة وصلتوا لهذا الدرجة تاع الخبث وكاع رحتوا بلتوا له على؟ كيفاش جاتكم هذه الفكرة هذه الشيطانية هذه؟ ما فهمتش انا كيفاش راكم تخموا، وصلتوا كاع لهذا الدرجة تاع الخبث هذه. الله لا تربحكم، ونتمنى ان شاء الله تخلصوها في الدنيا وفي الاخرة. نتمنى ان شاء الله الحكومة الجزائريه، العدالة تاخذ مجراها في هذا الشيء هذا اللي صرا هذا. ومن هذا المنبر هذا نعلن التضامن تاعي مع كوكو القرش، ونقول له شده في ربي. وهذا ابتلاء خويا، الابتلاء يجي على عدة أصناف، وهذا واحد من الابتلاءات. ونتمنى إن شاء الله بربي يطفي هذا الجمرة هذه اللي راهي في صدرك، وكل شيء يفوت أخي العزيز. وراك تشوف خويا مع من رانا عايشين، راك تشوف خويا مع من رانا عايشين وصاي. حسبنا الله ونعم الوكيل. وش نقول لكم، ما صبت ما نقول وصاي، ما والله ما نقول.